يلا يلا، نزل معروف وحش المايكات، يكرم الله يتنيك اني بنات الحسكة على اللايكات. شلون اخته الاخو الحيوان الزعيم الحسكاوي تجي وتهاجم حيل وما تعرف انه في من وراها اخو الجحبة. يلا ولك اخو بالوت العيار ثبت والله لان هيك عرض اختك من سبع زوايا خذوك. يلا ابو احمد السوري متعشبك على اني معروف الدوشك الحلبي تسطرت لكم على المايك مشان ارصد بنات الحسكة وين تروح ومنين تجي منين هايك. اني معروف لما اطحش على اخت الزعيم الحسكاوي خليها من ضربات عين الطب تشرب الماي باري خليت اختك دخل من تبلع بيضاتي وتقول لي يا الله شنو هايك يا اخ الجحبة. يلا ولاد على طول اختك اخو مدوكة، اليوم راح اشلف لك لطاف عيري على اختك الصغيرة واسنام الراس اختك يا اخو المليوكة وادق باختك الكبيرة. المعروف اني لما اضرب واسكر واخلي كس اختك اميرة يبيض من تحت عيري يا اخو المليوكة ويبل فات المسيرة. شلون مدري اختك حيوانة مدري اختك طولانة مدري اختك على عيري عليانة. اختك يا اخو المليوكة ما بيها الا تجي بتقول لي انت مالك معايا، انت راح تنشد بنات الحسكة وما نشتني الا اني انيش الحيوانة، انت لك حيوانة ما ابو غيرك الا انيجك واقبض عير طيزك حتى يوصل العير الطيز لك. اليوم خلي كس امك على زبي دمك، اخلي كس امك تحت زبي همك. اليوم كس اختك يا ابن القحبة راح اخلي يظل معلق على بيضاتي وماشي كسها يا اخو المليوكة الا من ضربات عير تطلق. اختك ما تتطلق مني يا اخو المليوكة لانه شارب يا بالحرام. يلا اخو الجحبة اسعد وما اريد اشوف وجه اختك ثاني مرة ولا اخو الجحبة.